صلوا على النبي يا ولاد. تعالوا بقى شوفوا اهو، خلصنا الصينيتين في ثانيه. كنت مسخنه الفرن معاكم وزي ما انتم شايفين اهو. دي طلعت الاول بردت شويه ودي سخنه. شوفوا بقى كده يا ولاد، تعالوا نشوفوا الايه الديل بتاعها. ما شاء الله، شوفوا الجمال، شوفوا الحلاوه عامله ازاي اهو. شوفوا التسويه، هي ما بتحمرش من فوق زي ما انتم شايفين كده اهو. تعالوا بقى نشوف واحده تانيه كده من الصينيه دي لسه سخنه نار اهو. شفتوا التريكات والحركات بتاعت الحاجه يا ولاد؟ شايفين العسل والسكر ببركه الصلاه على النبي اهو، ببيضه واحده. تعالوا بقى كده، احنا عملنا كوبايه الشاي الظريفه ديت. انتوا عارفين الوقت الساعه كام يا ولاد؟ الساعه 2 بالليل يا ولاد. هتاكلوا بسكوت وحاجات من دي؟ قلت امال ايه، ندوق كده ونعمل كوبايه شاي. احنا ما بننامش الا لما بنصلي الفجر اصلا اهو. زي ما انتوا شايفين كده الجو حر اصلا وما بنعرفش ننام اهو. حاجه عظمه العظمه وحاجه جميله الجمال. صور كده يا ودي قش، صور ايه ده، وريهم شطاره امك يا ولد.